عندي مضخه بالمنظر ده والسهم بتاع الدوران في الاتجاه ده، هل احدد كده الاتجاه على طول؟ لا، يفضل انك تعمل ايه؟ تقلب المضخه بحيث العمود يكون في اتجاه الناظر او اتجاهك انت، خلاص. وبعدين تمشي مع السهم، فاذا مشيت مع السهم هتكتشف برضو ان اتجاه الدوران هيكون يمين. يكون يمين او شمال مش دي القضية، المهم انك انت تعرف تحدد من السهم اللي موجود على المضخة ازاي الاتجاه. تطبيقا على هذا الكلام تعالى كده نشوف على الطلمبة اللي جاية ديت ايه اللي احنا بنقول. ادي المضخة اهي عندي وعليها الكود بتاعها من الشركة اسمها مرزوكي، احد الشركات المصنعة للطلمبات، ومش عارف اتجاه الدوران بتاعها، يعني اللي عليها سهم ومفيش غير الكود ده. بعمل ايه الخطوات اللي بعملها؟ بمشي كالاتي: اخد الكود اللي هو ايه اللي بي مثلا 1 داش دي و4، وتعالى نشوف بيقول ايه الكود. اول حاجه بقوم حاطط الطلمبه اهي قدامي او الكود قدامي واعلم عليه، واجي اشوف من الاكواد او الانواع بتاعه الطلمبات هلاقي انها ايه اللي بي دي 4 متوافقه مع الطلمبه اللي عندي. طيب بروح فين بعد كده؟ باجي بقى على التيبل اللي بيحدد لي الاوردر نمبر بتاع الطلمبه ديت، لما احب اعمل لها طلب بطلبها ازاي. فامشي مع الخطوات. اول حاجه الاقي اول كود ALB1 خلاص اهو موجود، يبقى زي الطلمبه بالظبط. تاني حاجه بيقول لي التايب بتاعها، لو في ايه يبقى شكل معين كده اللي هو البيضاوي بمسمارين بتاع الطلمبه في التثبيت الفلانشه بتاعتها. هو بدون يبقى في الحاله دي هناخد اوميت او اللي هي بدون. طيب الخطوه اللي بعدها ايه بقى؟ الدي. هنا الدي معناها ايه؟ ايوه معناها ديسترا او اللي هي كلوك وايز، يبقى اتجاه الدوران لهذه الطلمبه هو يمين. وبكده يبقى اكدنا على المعلومه اللي قلناها من شويه، اتجاه الدوران لهذه الطلمبه انه ممكن يبقى دي او اس، حاطط لك الاس تحتها. امال في، وطبعا بنكمل بعد كده الكود اللي هو 4 ده السايز بتاع هذه المضخه. طب امال في حاجه بعد الاس كده اسمها ار يعني ريفيرسبل. يعني معناها ايه؟ يعني معناها الطرمبه دي ممكن تشتغل يمين او ممكن تشتغل شمال، بس لازم يكون هو اللي بينص على هذه الطرمبه. طيب هل في طلمبه بالفعل موجوده كده؟ ولو بصينا على طلمبه من الطلمبات ديت هتلاقي عند منطقه الكود ALBA-R، وار هنا لقيناها في الكود اللي فات انها معناها ريفرسبل. مش كده وبس، ده مأكدها لك كمان بوجود السهم اللي انت شايفه مفتوح، او يعني السهم محدد من الاتجاهين، معناها انها تدور في الاتجاه يمين او اتجاه الشمال. وده شكل الطلمبه، ان معناها العمود بتاعها يلف يمين او شمال، وان البورت ديت هتبقى يا اما ممكن تبقى سحب او ممكن انها تبقى طرد. وبالمناسبه عشان الحته دي مهمه، السيمبل بتاع هذه المضخه يكون ازاي؟ ايوه فاكرين ده قلته لكم قبل كده في فيديو سابق عن اتجاه الدوران للطلمبه، وسالتكم على الكود ده معناه ايه. اهو ده بقى معناه دلوقتي، انه دي يا اما تشتغل بامب في الاتجاهين او تشتغل موتور هيدروليك موتور برضو في الاتجاهين. وطالما ان الناحيه دي ممكن تبقى انلت او اوتلت، او الناحيه الثانيه ممكن تبقى انلت او اوتلت برضو، يبقى ده شكل السهم السيمبل بتاعها، وانها تدور في اتجاهين مع بعض. وبناء عليه يبقى الخلاصه في الحته دي عشان ما تنساهاش، انه لما تلاقي الطلمبه تحطها في وشك كده والعمود فوق، يبقى لو كان اتجاه السحب من الناحيه دي والطرد من الناحيه دي يبقى هتمشي في هذا الاتجاه، تبقى نقول عليها دي او اللي هي رايت هاند روتيشن. اما لو كان السحب الناحيه السحب هنا في هذه الناحيه والبريشر هنا، يبقى عشان تمشي في هذا الاتجاه يبقى الدوران هتاخد كود اس، وبالتالي ده معناها ليفت هاند روتيشن. اما لو كانت بتاخد كود ار ومعناها ان السحب او الطرد في الناحيه دي او السحب والطرد في الناحيه دي، يبقى معناها انها ريفرسبل، ممكن انها تغير الاوضاع بتاعه الاتجاهات بتاعتها. نلخص بقى كل ما قلناه ما سبق في الكلمتين اللي جايين دول. بدايه لما يكون عندي طلمبه زي كده، اول حاجه عشان احدد اتجاه الدوران لازم عناية تكون فين؟ في ناحيه الى الدرايف شافت، ومن ناحيته يبقى من هنا الحته دي اول نقطه.
تاني نقطة عشان أحدد الاتجاه أبص على الطلمبة، إذا كان عليها سهم عليها زي كده يبقى ده هيحدد لي الاتجاه، أقول اتجاهها يمين أو شمال حسب اتجاه السهم. طيب ما لقيتش سهم يبقى عليها النيم بليت، اخد النيم بليت واروح بيه على الكتالوج اعرف منه اتجاه الدوران بتاع الطلمبه دي لما اعمل تحليل ليه واشوفه زي اللي عملناه في الطلمبه اللي شفناها. طيب ما لقيتش لا سهم ولا نيم بليت، يبقى في هذه الحاله عندي فتحات الطلمبه، الفتحه الكبيره هتبقى هي السحب والفتحه الصغيره هي الطرد، واحط عمود الدوران في وشي كده ناحيتي، يبقى في هذه الحالة أقول إن اتجاه الدوران هيكون من السحب إلى الطرد، يبقى في هذه الحالة اتجاه الدوران يمين. لو العكس السحب هنا والطرد هنا يبقى في هذه الحالة اتجاه الدوران كاونتر كلوك وايز أو يكون شمال. أما إذا لم أجد لا السهم ولا نيم بليت والفتحتين قد بعضهم، اوعى تسرع واقول انها ريفرسبل او بتدور في الاتجاهين، هبص على طول على سيل النضاره واقول مباشره ان الناحيه اللي هي ظهر السيل بيسموها كده ظهر السيل، يعني الناحيه دي يبقى هي دي ناحيه الضغط المرتفع والناحيه دي هي ناحيه الضغط المنخفض، وبناء عليه يبقى الترس هيلف كده او العمود هيلف كده، وهذا الاتجاه يبقى اتجاهه شمال، لو العكس يبقى اتجاهه يمين. يتبقى لينا بقى سؤال حضراتكم اللي بيقول هل من خلال الشكل اللي قدامك ده للطلمبة وهي متفككة كده قدامك، يعني لما الطلمبة دي تتربط وتتجمع تاني تقدر تقول لي اتجاه الدوران بتاعها هيكون ايه، يمين ولا شمال؟ حدد لي وانا منتظر اجاباتكم وردكم على هذا السؤال، وتقول لي ايه السبب انك قلت يمين او قلت شمال لتحديد اتجاه الدوران لهذه الطلمبة. لحد هنا بينتهي هذا الفيديو، واشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.